السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الآن في l'exercice 1 ديال لا سيميتري اكسيال التماثل المحوري. التمرين الأول هنا soit EF un segment tel que EF 5 cm. On a tracé la médiatrice D de EF. هنا قال لنا عندنا EF un segment قطعة الطو ديالها EF 5 cm 5 سنتيمتر. Tracer la médiatrice D de EF. هاد القطعة وغنديرو ليها لا ميدياتريس. غادي نبداو عندي 5 سنتيمتر. نديرو هاد القطعة 5 سنتيمتر. هنا 5 سنتيمتر. نسميوها EF. قلنا سيغمون EF هي هادي. غادي نحاولو نديرو ليها لا ميدياتريس. الطريقة باش نديرو ليها لا ميدياتريس غنشدو هاد المسافة ديال القطعة كاملة، نحاولو نديرو هنا واحد لارك. كذلك هنا غنديرو واحد لارك، ثم غادي نحول النقطة F باش ندير لارك باش نحصل على النقطة الثانية. ندير واحد لارك هنا، واحد لارك هنا، ثم غناخد لا ريغل وغادي نوصل بين هاد لي دو بوين. غنوصل بينات هاد لي دو بوين. اذا هنا هذا عندي سي لا ميدياتريس اللي سميناه دي. مزيان. عندي هنايا السؤال الثاني ماركي ان بوين ام سور لا droite دي. ام غنديروها سور هاد لا droite دي، لكن الشرط تيل كو او ام 5 سنتيمتر. هاد او ام خاص تكون فيها 5 سنتيمتر المسافة. الوغ غنشوفو مسافة 5 سنتيمتر، مسافة 5 سنتيمتر هنا 5 سنتيمتر. غادي تجينا 5 سنتيمتر هنا ام. الوغ ام هاي النقطة ام. الوغ عندي هنا ماركي ان بوين ام سور لا droite تيل كو او ام. هاد القطعة او ام تكون فيها 5 سنتيمتر. اذا نوصل بيناتها. الوغ عندي 5 هنا 5 سنتيمتر و او اف. لاحظوا او اف 5 سنتيمتر. او اف 5 سنتيمتر حتى هي. الوغ لاحظوا السؤال الاخير que dire du triangle MEF. MEF le triangle MEF. باش نكملو التريونجل غنكملو هاد الضلع هنايا اللي بقى ناقصنا. مزيان. الوغ شنو عندنا هنايا؟ غنقولو عندنا ام est un point sur la droite D. عندنا ام كتنتمي هنا. ام عندنا est un point du triangle, d'un point sur la droite D. Et D, la médiatrice était la médiatrice de EF. هاد دي المستقيم دي هو لا ميدياتريس، هو الواسط ديال هاد القطعة EF. دونك شنو غيكون عندنا؟ دونك EM هاد المسافة EM قطعة EM كتساوي المسافة MF. الوغ EM كتساوي لنا MF. علاش؟ حيت دي
هو لا ميدياتريس ديال او اف كيبعد عليهم بنفس المسافة. نفس المسافة عندنا هنا، نفس المسافة اللي كيبعد او على المحور دي هي المسافة كيبعد عليها المحور على اف. متفقين؟ وعندنا لأن عندنا او ام، شنو عندنا؟ عندنا او ام لاحظوا كتساوي 5 سنتيمتر، وعندنا او اف كتساوي 5 سنتيمتر. الوغ او ام إيكالا او اف، إذا او ام كتساوي لنا او اف. متفقين؟ بويسكو لأن او ام كتساوي لنا 5 سنتيمتر اي او اف كتساوي لنا 5 سنتيمتر. الوغ او ام او ام شنو كتساوي لنا؟ او اف دو لاحظوا دو مادام او ام كتساوي لنا او اف، وهاد او ام كتساوي لينا هنايا ام اف، دو او ام كتساوي او اف كتساوي لنا ام اف. هاد الاضلاع كاملين متساويين. ام اف تايس 5 سنتيمتر، او ام كتساوي او اف كتساوي ام اف. شنو غادي نقولوا على لو تريونغل؟ الوغ هنايا جاوب على كو دير دو تريونغل، هادشي كامل باش نجاوبو كو دير دو تريونغل. شنو غنقولوا على المثلث ام او اف؟ شنو غادي نقولوا عليه دابا؟ مادام هاد الساق هاد الضلع كيساوي هاد الضلع كيساوي هاد الضلع، يعني الاضلاع ديالو كلها متساويه. خلاصه اون ديدوي que le triangle M E F كيفاش؟ شنو غنقول؟ équilatéral يعني متساوي ماذا؟ متساوي الأضلاع، مثلث متساوي الأضلاع. triangle MEF est équilatéral. الوغ الآن غادي ننتقلوا للتمرين الثاني. لاحظوا عندنا التمرين الثاني. التمرين الثاني تيقول لنا tracer un cercle de centre O de diamètre AB AB كتساوي 8. نحاول نديرو غير 4، 8 بزاف، نديرو غير 4 باردون، نديرو هنا 4 مزيان. غادي نرسمو اول حاجه الديامتر، نرسمو لو ديامتر 4 سنتيمتر. لو ديامتر هنا يكون عندنا لو سونتر، لو سونتر او. متفقين؟ غناخدو هنا بركار، غادي ننشئو عندنا الدائرة لو سيركل. عندنا الدائرة هنايا. On a tracé un cercle de centre O
de diamètre AP, de diamètre AP. On va construire la médiatrice D du segment AO. غيكون عندنا هنايا غادي ننشئو لا ميدياتريس ديال هاد القطعة AO. ندير دائما بواسطة البركة، ناخدو هاد المسافة، هنا الشعاع، ثم هنا عندنا لاغك، ونجيو هنا يكون عندنا واحد لاغك، كذلك هنا. الوغ غنشئو الآن لا ميدياتريس هنا دي، غنسميوه لا ميدياتريس دي. نديرو هنا باش يتميز لينا هنايا لا ميدياتريس دي، متفقين. ثم عندنا construire عندنا placer un point C sur la médiatrice D. Placer un point C sur la médiatrice D. نديرو هنا واحد لو بوين C. هيا. Alors, quelle est la nature du triangle AOC? نرسمو هاد لو triangle AOC. عندنا لو triangle AOC. Le triangle هذا هو le triangle AOC. Alors, quelle est la nature du triangle AOC؟ من بعد هنايا فاش رسمنا لا ميدياتريس، لاحظوا لا ميدياتريس كيمر لينا وسط القطعة، راه عارفينو كيمر من الوسط، من الميليو ديال لو سيغمون ديال القطعة. مادام هاد النقطة سي كتنتمي لينا لا ميدياتريس دي، الوغ هاد لو تريونغل غادي يكون، غنقولو لو تريونغل AOC كيفاش غادي يكون؟ غيكون ايزوسيل متساوي الساقين، القطعة كتساوي هاد القطعة ايزوسيل. علاش؟ كار دي est la médiatrice du segment A. Madame D la médiatrice D هي واسط médiatrice de AO، فبطبيعة الحال هذا المثلث غيكون ايزوسيل متساوي الساقين. متفقين. عندنا construire la figure symétrique du cercle par rapport à D. غنديرو مماثلة ديال هاد لو سيركل par rapport à D. متفقين. الوغ الا خدينا هنايا نديرو الاسقاط ديال النقطة او هنايا على، الوغ هذه هي المنتصف ديال هاد القطعة، منتصف قطعة. الوغ الا درنا هذه راه نفس المسافة مماثلة النقطة او هي لاحظوا هي راه مماثلة النقطة او راه هي الوغ لو سونتر ديال هاد الدائرة شنو غيكون؟ لو سونتر غادي يكون هو الوغ والشعاع ديال الدائرة شنو غادي يكون؟ الشعاع طبيعة الحال، لاحظوا والمماثلة ديال النقطة وهي
المماثله ديال هاد النقطه ا راه هي او. الوغ شنو غندير؟ غيكون عندنا الشعاع هو ا او، يعني غنوضعو هنايا المركز هو ا، يعني الدائره تكون بهذا الشكل. متفقين؟ اذا نسميو هذه الاصليه سي، ولا نديرو اس، نسميوها الدائره اس، وهذه اس بريم. الوغ هاد الدائره اس بريم هي مماثله الدائره اس محور التماثل دي. متفقين؟ اذا بهذا التمرين نكونوا انتهينا من لا فيديو. نتمنى نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله. الى اللقاء.